من وراء خمسة المحاولات باش المغرب يستضيف كاس العالم واخرها مونديال 2026، المغرب اعلن على وضع ملف ترشيح لكاس العالم 2030 بمعية اسبانيا والبرتغال. شكون اللي مرشح معنا وشي اسئلة غادي نجاوبوا عليها في هذه الحلقة من اجي تعرف ورا هذا ال intro. مرحبا بكم في حلقة جديدة من سلسلة اجي تعرف، واليوم غندوي على المغرب اللي ترشح لاستضافة كاس العالم 2030، اللي عارفه الاغلبية ديالنا ان بلادنا ترشحت خمسة المرات قبل، سنوات 1994 اللي تلعبات في امريكا، و1998 فرنسا، و2006 اللي خداتها المانيا، وعاود المغرب المرة الرابعة في 2010 اللي عاود ثاني داتها جنوب افريقيا، واخر فشل اللي كان في 2026 اللي مشى التنظيم صالح ملف المشترك بين كندا، المكسيك وامريكا. وفي مونديال 2030 المغرب شد الارض بعد ما ترشحوا بلدان اخرى من بينها الصبليون والبرتغال واوكرانيا في ملف مشترك. وبالضبط نهار 14 مارس في هذا العام تنازلت اوكرانيا، وراها المغرب بايام علن على الانضمام ديالو للملف بلاصة اوكرانيا. نرجعوا للسؤال اللي شكون مرشح معنا. الملفات اللي مرشحة ومؤكده لحد الان هو ملف الاوروغواي، الارجنتين، باراغواي وتشيلي، الى جانبهم ملف مصر، اليونان والمملكة العربية السعودية واسبانيا والمغرب والبرتغال. هادو لحد الان اللي اعلنوا على تقديم ملف الترشيح لاستضافة اكبر حدث رياضي في العالم. واخا شنو غنستافدوا حنا من هاد التنظيم؟ سؤال وجيه. اولا باش تنظم حدث كبير بحال هذا من الاساسيات ان تكون في بلادك بنيه تحتيه مزيانه، وهادشي اللي غنستافدو منه حنا، حيت الا عطاتك الفيفا شي حاجة وقالت لك صاوبها راه غتصاوبها، صاوب ليها الطريق غتصاوبها، الى غيرها من الاساسيات. ثانيا انت ولا انت عندك مشروع، سواء resto، سواء قهوة، سواء محل ديال البيع، غينتهش هاد ال projet ديالك بحيث المونديال كيستقطب كافة جماهير العالم اللي كتقدر توصل حتى المليون ديال الناس اللي غيخرجوا يتلاقاو بالمحل ديالك. ضروري ما غتحرك القضية عندك شي غير دير فراشه فيها الدرابوات والبورتكليات غدير لك مصير. وانت ولا انت اللي كتشوفوا هذا الفيديو خلي commentaire وتكهن واش نقدروا ننظموا حتى حنا ولا الفشل السادس اللي غيكون في البلاد في تنظيم هذا العرس الكروي. الا كنتي باقي حتى لهنا خلي معاك واحد abonné وشي دعوه ننظموا هذا الكاس يا ربي يا ربي، ودير معاك like، ولا عندك شي موضوع في دماغك بغيتي نناقشوه خليه لينا في commentaire. واخر حاجة رمضان مبارك سعيد لكافة الامة الاسلامية، والله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة. هي عاود دير abonné، راه قلتها لك ديرها، نشوف ديرها. Adiós.